أهلا بيكم معاكم دكتور نوران البنا، والنهاردة أنا هجاوب على أسئلة جات لي. أول سؤال هو بيقول: هل حشو الضرس اللبني يمنع بزوغ الضرس الدائم؟ مش شرط. عموما يعني نفهم الموضوع بشكل يعني تفصيلي شوية. أي ضرس في لبني بيتحشي مفيش منه مشكلة، الحشوة العادية. يعني ضرس كان فيه سوسة صغننة حشيناها ما فيش أي مشكلة، الضرس ده الضرس الدايم هيطلع يزقه وهو هيقعد مكانه مفيش أي حاجة. لكن لو الحشوة دي كانت حشوة عصب أو تركب طربوش، هو الضرس الدايم هيطلع والضرس المحشو ده هيقع، بس ساعات كتير بيحتاج زقة. يعني بيحتاج يا إما الدكتور يخلعه يا إما الطفل يتعامل معاه، وبنفضلش الطفل هو اللي يتعامل معاه أو الأب والأم في البيت يتعاملوا معاه. ليه؟ عادة الطربوش بيطلع فيه حتة من الضرس وباقي الضرس جوه بقه، فما بنفضلهاش. كمان لو باقي حتة صغيرة من الضرس ممكن نلاقي الضرس الدايم طالع في مكان مش مكانه، يعني حتة صغيرة طلعت وحتة بقيت في اللثة، والضرس طلع بس طلع مش في مكانه عشان مش عارف الحتة دي يشيلها، وبتعمل التهابات وممكن تورم وش الطفل وحاجات زي كده، فيفضل نشيله عند الدكتور. وعموما اي ضرس بنعمل له اي علاج الضرس دايما ان شاء الله يطلع، الا لو الاصابه اللي كانت في الضرس اللبني كانت كبيره جدا لدرجه ان هي اثرت على الضرس الدايم، فبالتالي بقى حصل فيه مشكله. ولو لاحظت ان الضرس اللبني قاعد وقت اطول من مفروض يقعدوا، يعني مفروض ان هو يبدل اسنانه، اسال واعرف ليه. لان ساعات الضرس الدايم من غير سبب خالص او نتيجه الخلع المبكر لضرس تاني غير اللي انا حاشيه يطلع مش في مكانه، فالضرس ده خلاص تلاقيه مش ما بيدوبش او ما بيقعش زي الطبيعي، او تلاقيه بس جدر واحد اللي دايب والضرس التاني والجدر التاني لا. ففي الحالات دي كلها بنفضل شيله عشان الضرس الدايم يطلع في المكان الطبيعي بتاعه، ما نحتاجش التقويم بعد كده. ولو حصل وخلاص الضرس ده مش هيعرف يطلع مكانه مظبوط، بنحاول نعمل اي جهاز بسيط او تقويم بسيط بحيث ان احنا نطلعه في المكان المظبوط. آه في سؤال تاني بيقول: القرح نتيجة الاسترس؟ بس كده، بس سؤال. هو القرح نتيجة الاسترس ده سؤال كبير، فاحنا هنجاوبه بكذا، يعني هنقسمه شوية. في القرحة بتاعة الاسترس اللي احنا كلنا عارفينها، اللي هي بتطلع علينا في الامتحانات، اللي هي بتبقى قرحة صغننة كده حواليها حتة بيضة كده وفي وسطها حمار كده، ودي تطلع لنا كلنا كده لما نمتحن، لما نتضايق، يعني حاجة تضايقنا كده تطلع لنا كلنا كده واحنا في ثانوي وجامعة وكده. القرحة دي مشهورة جدا، ممكن تطلع واحدة بس، ممكن تطلع حبة كتير جنب بعض، ممكن كل شوية تطلع شهرين ثلاثة تطلع، شهرين ثلاثة تطلع، ممكن تطلع عند البنات يعني كل بيريود تطلع لها واحدة. هي ويعني هي بتتأثر بالحاجات دي، بتتأثر بالهرمونات، بتتأثر بالستريس، وملهاش سبب فيروس أو بكتيريا أو كده. ولكن القرحة دي بالذات لو بتطلع كتير، عادة دي علامة على إن في أنيميا، في نقص فوليك أسيد، في نقص B12، في شوية اضطرابات في الهرمونات بسيطة، مش لدرجة إن احنا نقلق. بس لو بتطلع كتير وبتفضل موجودة كتير وكل شوية تطلع، يعني كل أسبوع يطلع واحدة، كل أسبوع ما بتلحق الواحد ما بيلحقش يخف منها، الحاجة دي لازم أعرف السبب ليه، لأن ممكن يكون فعلا في سبب مهم. يعني لازم بقى أعالج الأنيميا دي، أعالج النقص ده اللي في أي فيتامين عشان الجسم كله مش عشان هي بس. في قرحة تانية بتطلع نتيجة الاسترس، ودي احنا بنقول عليها ما بيننا وبين بعض قرحة السخونية. أنا سخنت صحيت لقيت البقليلة دي في شفايفي، معروفة قوي. القرحة دي احنا اصلا اتصابنا بيها زمان واحنا صغيرين، دي قرحة نتيجة اصابة فيروسية احنا اخدناها زمان واحنا صغيرين، وكانت اصابة مزعجة جدا، وتلاقي جسم الطفل كله محبب كده ومش عارف ينام من التقريص، ويروح للدكتور عشان يديله دواء. لما بنكبر ويحصل لنا ستريس مناعتنا بتقل، في اي فيروس عبيط ملوش اي لازمة يعمل فيها فيروس جامد ويروح طالع علينا، يا اما تطلع على شفايفنا ودي الاشهر، او تطلع جوه بقنا برضو نقط بيضة كده. هي قرحة مش مقلقة خالص، ما يعني هي هتروح لوحدها بعد كام يوم. نقلق بس في حالة ان هي طولت قوي او قعدت كتير، عشان دي معناها ان احنا تعبانين، جسمنا نفسه فيه تعب شديد. غير كده هي مفيش ادنى مشكلة، يعني مجرد ما دور البرد يعدي احنا نبقى كويسين، هي هتروح لوحدها. وما نحاولش نعضعضها، يعني عشان ما تعملش قرحة نتيجة العضعضة فتبقى قرحتين على بعض، نسيبها مكان على قد ما نقدر، نحط بس
أي مرطب شفايف، ولو محتاجين كريم يهدي الألم شوية ممكن نجيب أي جل أو أي كريم. القرحة الأخيرة هي أخطرهم وأشدهم ألما، وهي قرحة بتسبب الحزام الناري. هي برضو بتكون قرحة حصلت لنا زمان واحنا صغيرين، ونتيجة أي ضغط عصبي أو ضغط نفسي ظهرت علينا وبتأثر على الأعصاب. بتظهر ازاي؟ بتظهر على هيئة قرح صغننة كده في الفم، بتكون بتحرق جدا وألم شديد، وممكن نحس بألم بقى في أماكن تانية من الجلد، وتظهر على هيئة آه، يعني حاجات في الجلد كده ليها قشرة، وبتبقى مؤلمة جدا. وبعد ما القشرة دي بتقع بتسيب مكانها علامة، وللأسف بتاخد لها حوالي سنة عشان تخف، وبتبقى مؤلمة بشكل فظيع جدا. بس القرحة دي بالذات لو اتلحقت أول 72 ساعة بتخف بسرعة. يعني لو لاحظت إن في قرحة مؤلمة جدا غير العادي غير العادي، وعاملة ألم غير عادي في المكان اللي هي فيه، وكمان بدأت أحس بألم في أماكن تانية لا قدر الله، يفضل أروح للدكتور بسرعة، لأن أي دواء مضاد للفيروسات هيخليها تقل كتير وأعراضها تقل كتير. هي مشكلتها كلها في أعراضها بتفضل حوالي سنة عبال ما تروح. هي كده كده بتروح الحمد لله، بس بتكون عذبت الشخص اللي أصابته في الفترة دي. لكن لو أخدت الدواء المضاد للفيروسات عادة الموضوع بيبقى سهل، وبتاخد لها كام أسبوع وبتروح، وما بتسيبش أثر في أي مكان من جسمه. بس كده. عموما لو عايزة أتجنب أي قرحة نتيجة الستريس، أحاول أخلي حالتي النفسية كويسة، أكل حاجات مفيدة، ولو لاحظت إن القرحة دي طولت زيادة عن اللزوم أو بتتكرر كتير، يبقى غالبا القرحة دي يا إما في سبب عضوي، يعني سبب في الجسم كله لا قدر الله، او القرحه دي رايحه لاتجاه غير حميد غير حميد. يعني لو قعدت اكتر مثلا من اسبوعين، ففي الحاله دي لازم اروح للدكتور واعرف السبب ايه. شكرا لكم، استنوني الفيديو الجاي. سلام.